صلى الله عليه وآله بعلي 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 عليه السلام بفاطمة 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 بالحسين بالحسين عليه السلام بعلي بن الحسين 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 عليهما السلام بمحمد بن علي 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 بموسى بن جعفر انا صح نقعد الثاني نشفع لك بعلي بن موسى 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 عليهما السلام بمحمد بن علي بمحمد بن علي بالحسن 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 بن علي عليهما السلام يا الله بالحجة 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 عليه السلام الحاجات العامة على الحاجات الخاصة إن شاء الله تقضى بأجمعين إن شاء الله. وهب لنا يا رب رأفته ورحمته ودعاءه والخير برحمتك يا أرحم الراحمين. من أوصانا وأوصاكم بالدعاء